فين كتسنى الوالد؟ قدم تحية. السلام عليكم داخل الوطن وخارج الوطن، لاباس عليكم؟ كلكم مبروكين؟ كي دايرين شويه؟ انا مازال ما العيد. مازال كنعيدوا عيد واحد اخر. مازال ما الواحد ديال العيد مع القطبان. من زهرنا يا انا وجدان، انا وجدان جا عندنا عشيش رانا تمنعس. بعد الحاجة كتقولها والله العظيم، من هاد اللحم ديال هاد الصغار. سي. والله الا لا شي مذاق فيه. اليوم درنا الشوا به. وتفتي. والشوا ديالهم بيض بحال الشمع، والله بنتي لا شي. ايوا ها وقفتي على كلام اختي حادة. اول حاجه. جميلة كتكودي. هاد بحوش كبير. الا عندها الحق. ايوا علاش اختي حادة بدلت الراي ديالها؟ كانت اختي حادة كتبغي الكبير، شحال هادي كتاكل حولي الكبير. كيذبحوا دابا ستاسي. دابا ملي مشات الامارات عجبوها صغار. تيقولوا الحمل اختهم غادي يديو القرون. لا والو. هذاك قاموس يذبح القاموس. لا والو والله ما سماش هذوك الكبارين والله ما زوينين. العيد مزيان، اثنين مزيان. فيه الاجر. اثنين حليب مزيان. لا والو والله الا حنا شرينا والله الا صدق حالته بحال البقري داير. كبير داير بحال البقري. قاصح ذاك البلدي. قاصح والله الا بحال البقر. ايوا تابعوا معنا هاد. دابا مصطفى قلت له شري جوج. وهداك الشيء اللي قلت لي انا. جوج يشري. قلت لي شري جوج 40 40 ولا 45 45. هاي اجيو زوينين. الحباب ديالنا هنا بعد ما تغدينا راه مشات الوالدة مسكينه انا تقضات يا خواتاتي غير من المزرعة. ها انتم غنشاركوا معكم شنو كاين في هذه الكفة هذه باش تعرفوا بان العربية راه ما شاء الله ما احلى العربية وما احلى جمالها كما كيقولوا غزاله يا خواتاتي العربية والله ما كاين بحالها. الحاجة اللي حليتو على فمكم كتلقاوها. يلا خليو لي في التعليق شنو غيكون في هذه الكفة هذه قبل ما تشوفوا الكفة شنو فيها. يلا معنا هاد المهمة حد ديالنا هذه رجله. ها انتم ها هي رجله يا البنات، الرجله راها صحية عرفتي ديالها بشلاضه كتجي غزاله ديال خلات تقطر. الضيفه ديالنا ما عرفتش تعرف طيب الرجله ولا هذا القزبور وما عندناش ما نعرفوها. القزبور ما عندناش بعيد عليا. هذا القزبور ها انتم ها 10 دراهم. لا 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 شنو تما هذيك كرافس. كرافس 10 دراهم خلاص. قولي لي شنو تقدر بالخضار. ها كرافس ديال الحريره يا خواتاتي، عرفتوا على كرافس على ريحه عاطيه منهم يا سلام. ها انتم ايوا ديك القرعة كي دايرة راها مشرطه زوينة. شو على قرعه يا الناس كي دايرة، شو دايرة بحال الدلاح. ايوا بحال الدلاح والله الا سبحان الله العظيم. وريني ديك القرعة الوليدة، هذه قرعه حتى هي. ها انتم هذه ثاني قرعه بشكل. شو هذه شحال غزاله، شوفوا ها انتم الاشكال والانواع. ماشي ديال الامارات هذه. ديال الامارات هذيك كبرت غتولي. ها القرعة ديال الامارات اللي جابوا من الحاجة الاماراتية. تحياتي لامي الحاجة الاماراتية منها حتى الامارات اللي خطيها علينا مسكينه الله يطول بعمرها. الله عطاتهم واحد الزريعه ديال القرعة ديال شنو الوليدة شي حاجة اخرى. هذيك عاوتاني قرعه اخرى. هذه ماشي العادية هذه. وهذه لون اخر. ها شوفوا هذه عاوتاني كي دايرة عندنا في الصحراء بزاف. هذه موجودة عندنا في الصحراء الخضراء ولكن المذاق ديالها ما زوينش، المذاق ديالها خايب. ها هي القرعة الحقيقية القديمة. شدي ديري هذوك. هذه ما عمرنا دقناهم هادو، عجبوني بقيت شاداهم في يدي. هذه ما عمرنا دقناها، هذه وقيله في الطعام جاي ولا لا يا؟ هذيك كل كبروا غيبقى يجيو في الطعام. هانتوما القرعة ما شاء الله يا خواتاتي، هانتوما العروبية باش زوينة. ها القرعة، ها القزبور، ها الكرافس، ها الرجله. ايوا انتم الوالدة كتهلا في المتتبعات العزاز الغاليين على قلوبنا. ايوا هذاك الشيء اللي بين يدينا اللي يخطيهم علينا ويقبلوا علينا. ايوا هانتوما معانا، هانتوما خواتي حنا شنو تقدينا غير من المزرعة. طاطا ما عندكمش سيدي غادي دابا طاطا والبصله. ايوا يلا. هذا هو الحوت اللي جابت هذيك المتتبعه تبارك الله ما شاء الله. عرفتوا جابتنا الانواع ديال الحوت يا الحباب ديالنا، عرفتوا راه شبعنا حوت والله العظيم الا شبعنا حوت. شوفوا هنا راه مازال غادي نضرب واحد الغسله، درت له هنا الحامض والملحه، درت له بحال الدجاج. هانتوما حليتو من هنا كيف لحتو. شوفوا هاد الانواع ديال الحوت ما عرفتهم الصراحة الله بيني وبينكم. هانتوما عرفتوني يلاه الشرن، الشرن هذا والبواجو، الشرن والبواجو هو هاد الماركة الاخرى. عرفتي راه جابتنا الانواع والاشكال ديال الحوت يا البنات، عرفتوا راه كلينا والله الا عرقناها حوت اللي خطيها الله يسهل عليها. شوفوا عاوتاني هذا الحوت الابيض هذا. ايوا راه جابت الاشكال والانواع، عرفتوا راه كان الفريكو عامر، عرفتوا راه كليناه. ايوا بقى غير هادشي هذا ان شاء الله. دابا غندير منه الطاجين. هاد الحوتات الكبار ها نتوما شوفوهم هما، هاد الحوتات الكبار غادي ندير منهم الطاجين. شوفوا تبارك الله شحال كبارين. ايوا جابت معاها الخير والخمير اللي خطيها الله يسهل عليها الله يكبر بها كما كبرات بينا. والله الا جابت الفريكو عامر يا البنات كلينا فيه وشبعنا. دابا هادشي اللي بقى جبدوا باكاك صافي ديروه كامل، شي نقليوه شي نديروه الطاجين وانتم معانا. خليتها تهبط شوية بعدا هاد العافية. كما كتشوفوا الحباب ديالنا هنا شي واحد الكبده، وانتم هنايا شعلنا المجمر. العافية مازال شاعله، قالت لك الوالدة جيبي الساعة مازال العافية شاعله مجهده، تتنقص العافية شوية عاد نديه لها. شوفوا الحباب ديالنا، هادو هما القطيبات اللي جدو من با قدور. ها نتوما كما كتشوفوا راه كنشويو الكبيده، ها نتوما خواتاتي. وهنايا قطعت هنايا البصله، قطعت البصله في ال hachoir. وهنايا نقيت الربيع وغسلته. انا ما لقيتش المعدنوس البنات، درت غير القزبر، هو المعدنوس هو اللي كيجي مع القطيبات كيجي زوين، ولكن ديبانيو ماشي ضروري حيت حنا في العروبية راكم عارفين اخواتاتي. وهنايا درت واحد الرويصات ديال الثومه صغيورين، ها نتوما الا كانوا كبارين كندير غير 3، هنا صغيورين درت 5. وهنا غادي نشرملهم ان شاء الله، نطحن هاد البصله هادي ونشرملهم ان شاء الله، نطحن البصله والثومه والمعدنوس كلشي نلوحوه هنا ونطحنوه ونشارك معكم الشرموله. ها نتوما معنا، ها نتوما خواتاتي، هنا شلضنا البصله والربيع والثومه، شلضناهم بديك ال hachoir. وغادي نديرو هنا العطريه ديالتنا، راه كل واحد كيفاش كيدير العطريه. هو الخل ضروري، الخل البنات باش كيجيو هشاشين كيجيو رطب. غنديرو حتى الخل، تجبدوا الخل ربيعة، غنجبدوا الخل البنات باش نعطروها معكم. كما كتشوفوا الحباب ديالنا، هنا ردينا الكبده ديالنا هنا كتشوى كما كتشوفوا خواتاتي. وهنايا درنا الشحمه، غادي نلويوها مع الشحمه ان شاء الله، مازال غنقطعوها ونمشيو نشرملو القطبان ديالنا. ها انتم معنا العطريه كاملة يا البنات، كينجبير والخرقوم والبزار والتحميره والسودانيه مطحونه، يعني الحار مطحونه البنات، والقزبر يابس، حتى القزبر يابس راه كيزينه. وغادي نديرو حتى الخل، حتى الخل البنات غنديروه. كديري الزيت ربيعة، ديري الزيت باش ما كيلصقوش القطبان في سميتو، كيلصقوش اللحم، كيلصقوش القطبان. والقزبر يابس ربيعة درتيه، عاد زيديه قزبر يابس هو كيزينهم اخواتاتي، كيجيبهم زوين. والخل ضروري الخل يا البنات، الخل عرفتي كيجيبهم هشيش، كيجيبهم غزال. وغنديرو شوية الخل، شوية الزيت، زيد شوية الخل ربعه، شوية الزيت، شوية الخل. هذا ولا البيض اللي كان، هيا نزيدو شوية ديال زيت الزيتون، اللي ما عنده زيت الزيتون يدير الزيت المائدة. ها نتوما خواتاتي، حنا نديرو زيت الزيتون باش يجيو صحيين صافي. وغادي نخلطوهم مزيان مزيان، نديرهم ديال ديك هكايا، ها ندخلو فيهم بيدينا يا خواتاتي باش يجيو بنانين كما كيقول با، تيقول لي دعكي دعكي مزيان. ديك التمرة ربيعة نسينا قطعيها قطعيها صغار باش نزيدها حتى هي. وانتم التعطيره ديال اختي ربيعة راه كتجي خطيرة يا البنات، عرفتي واعرة والله العظيم. انا مبغيتش انا نشرب منهم، كنت نشرب منهم انتيا، وجدت البصله وجدت كلشي، ولكن العطريه قلت لها انتيا اللي عطري لنا. وانتم اخواتاتي كما كتشوفوا، المهم غندخلو مزيان هكا بيدينا اخواتاتي، ضروري اللي كيبغي يدير المعلقة يديرها. المهم انا راه ولفت اليد، غنديرو لهم هكا ندخلو مزيان فيهم شرموله، ونرجع معكم نوريكم الشكل النهائي. والحباب ديالنا صافي نشرب من النار القطيبات ديالنا كما كتشوفوا خواتاتي، عرفتي راه كيجيو رائعين يا البنات. ماشي هيتكم اخواتاتي اللي كتوحم، تسمح لينا بزاف بزاف بزاف. ها نتوما غنخليهم هنا واحد الساعة د المكانة ولا ساعتين، حيت حنا مزروبين عليهم. اللي مازال باش عليهم نخليهم ليلة كاملة يا البنات، ليلة كاملة ما ديروهمش غير بصله، ديروهم العطريه عطروهم وديروهم الخل والصباعات ديروا البصله، لان البصله كتديرهم كتخنزهم يعني كيضيعوا كتضيعهم. ها نتوما معنا نعمروا بريد اتاي ونمشيو نشويو حنا. كتشوفوا الحباب ديالنا حنا جالسين في الليل، عرفت واحد الاجواء يا البنات، واحد برودة ما نقول لكمش مع العربية. اش هادشي هذا بانوش. ها انتم شي ديك القطيطه مشيشه حتى هي جاية تاكل، شمات الريحة. ها الوالدة كتزند، ها انتم في المجمر كتزلق تزنق كتزلق القطبان. واخويا حتى هو كيعاونها هنايا خويا حميد. شو تبارك الله درنا لهم واحد الشرميله يا البنات، عرفتو كيشهيو. صافي كما تشوفوا المتتبعات العزاز، والله الا غنسعدنا حنايا. ها انتم عاودنا العيد الثاني المتتبعات، ماشي هناكم. شوفوا القطيبات كي دايرين كيشهيو يا خواتاتي. لا كنا كنديرو انا مصطفى كنديرو بحال هكا، كنديرو شوية الشحمه وشوية ديال كتجي فنه كبيرة كبيرة الكبيده درناها كتشوى. والكلاب تا هما مجموعين حدانا، شوفي شموا ريحه الكبده، ريحه الشحمه، شاوله كيجريو. الوالدة الدخاخن دخان عليك تما وقيله. حنا تنشويو عندك بنتي تزيد القرعة، اري اري نحيدو هذاك اري. ها انتم يا البنات شكون اللي كتحمقوا هاد الشرموله اللي كتبقى مور القطبان، عرفتو شحال كتجي بنينه يا البنات. عرفتو كثرت البصله هنا عنوا، شوفوا شوفوا عرفتو شحال بنينه. شوفوا اخواتي غادي ناكل من البانيو. ها انتم هذيك فيها الشحمه. شوفي البنات عرفتي شحال كتجي لذيذة، كتدوزها مع القطبان كتجي خطيرة. عرفتي هاد البصيله شحال كتجي واعرة، شكون بحال كتعجب هاد البصيله. هتزيد كتحماق عليه. غنديو لواحد الكليب مسكين، شفتو ليها مداير، هذا غير قرعه كنعمرو فيها غير القطيطات والكليبات، كنعمر فيها الماء. غادي ندي لهم الماء يا خواتاتي. وشفتو عطشان مع الحراره، واحد الحرارة يا خوتي ما نقول لكمش. ايوا غادي نديه هنايا يشرب. وانتم تسلموا على خوتي. انت هو عندك ولا صراحة شي الماء هذا عنده الماء راه لازم العواخير. عنده الماء هذا بعيد عليه. هاك اشرب انت، ما تخافش اشرب على حرارة، شرب انت خايف. شتي تبعدنا منه، شتي مسكين كانت بعيدة عليه، كانت طاطا كان بعيدة عليه. شي الاخر هذا ما عينه ما يشرب، ندير الاخر نشوف. الاخر مسكين اللي عطشان، عطشان مسكين كنحس بيه مسكين كي هادشي شتي مسكين. شوف شوف oui والله الا مسكين غادي يموت بالعطش. شوف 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 oui والله العظيم غير دايزه البنات، كنت غادا لهيها لجهة الشجر وشفتو مسكين عطشان عطشان مسكين. هاكا شرب زيد شرب شرب. يا فرحان بينا مسكين كيف بينا. يا شوف كيعطي التحية. واش شرب نجيك تاكل شرب. معبرة عيان اليوم واقيلا ما جابلوش لما با كيتفكرهم صراحة ما كيدوزهمش. شنو طريقه الشرب عنده؟ كيشطح كيشطح هذا ماشي كيشرب، واشرب عاد لعب. نمشي نجيب لهم الماكلة، خليت لهم الماكلة ديالهم درتهم شحال وصى عليهم با، نجيب لهم الماكلة ونحطها ليه عاوتاني هنايا. خلى لهم دوك الرجيلات ديال الدجاج، خلى لهم مسكين كيخلي لهم كلشي. نمشي نجيب له عاوتاني الماكلة. شرب بحال خاف نكحزو له غادي يشرب، نكحزو منو شي بحال كيفرح بينا سبحان الله. كيدير كيحك. نشوف نجيب له داك ديال سميتو، خلى له الماكلة ديالو اللي في الثلاجة. شي باغي يا اختي باغي يحشي رجليه، راه دايرين لهم فين يدرقوا لداخل. دابا غنبعدو منهم غادي يشرب. رميت له الخبز كيشمو ورجع له، ما بغاش ياكلو، بغا اللحم. شوف شوف شوف.